أعرب سفير الجزائر بفرنسا محمد عنتر داوود أمس عن استغرابه لفحوى مقال نشرته أسبوعية Le Point الفرنسية، تقدم فيه ولاية تندوف كإقليم خاضع لسيطرة جبهة البوليزاريو، معتبرا ذلك انزلاق خطير يستدعي التصحيح. وفي توضيح موجه لمدير النشر، أكد السفير الجزائري أنه كان من الأحرى بقسم تحرير الأسبوعية، من باب إعلام قرائها ومن أجل مصداقيتها، التحقق من المعلومات المذكورة قبل الخوض في ادعاءات لا أساس لها من الصحة بخصوص الانتماء الإقليمي لولاية تندوف، مضيفا أنه كان من الأسهل وحتما أكثر مصداقية أخذ الفقرات الواردة في برقية وكالة الأنباء الفرنسية بأمانة، مثلما تقتضيه قواعد أخلاقيات مهنة الصحافة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية من عند سوكادور، جميع المتتبعين ديال قناة سوكادور على اليوتيوب. خرج علينا السفير الجزائري بباريس عنتر داوود، وخرج قال لك كيحتج وكيندد بالمقال اللي دارته Le Point الفرنسيه، وقالت فيه على ان المناورات العسكرية اللي دارها شنقريحه، المناورات العسكرية دارها في المنطقة ديال تيندوف الخاضعه للسيطرة ديال جبهة البوليزاريو على الحدود المغربيه. وانا ذاك خرج علينا سيدي، قال لك هذا السفير اللي هو عنتر، وبدا كيتعنتر علينا وقال لك كيطالب بالاعتذار وسحب المقولة ومجموعه. هادشي كله ما كيهمناش، هذه مجرد خطه، لكن للاسف الشديد طاحت فيها او طاحوا فيها بعض اليوتيوبرز، وطاحوا فيها بعض ايضا المحللين، وطاحت فيها ايضا بعض المؤثرين على وسائل التواصل الاجتماعي، واعتبروا ان هذه صفعة من فرنسا صفعت بها شنقريحه وصفعت بها الجنرالات، وانها قالت على ان تيندوف سيدي راه خاضع الجبهة ديال البوليزاريو، وحنا كنعرفوا غير البوليزاريو. وبالتالي هذه راها قولبه، هذه مجرد خطه دارتها او داروها الكابرانات ديال فرنسا، عسكر ديال البطاطا مع الفرنسيين والبوليزاريو. كيف ما كنقول لكم، راهم غير بيدق، ما هم مع وما هم ضد، وما عندهمش قرار سيادي وما عندهمش هويه. كيلعبوا بهم في جميع الاوراق، كيلعبوا بهم جميع الاوراق. في نظركم علاش هذه الخطة دارت وفوكاش دارت وعلاش تختار هذا الوقت بالضبط؟ حيت كاين اللي اعتبرها، قلت لكم كيف ما قلت لكم، هذا انتصار، وهو ماشي بانتصار، هذه قلبه وخطه محكمة دارها شنقريحه مع الفرنسيين باش يردوا على الامريكان وباش يردوا على المغاربه، باش يردوا على الاعتراف الامريكي بالصحراء الشرقية المغربيه، وباش يردوا ايضا على الاعتراف او ادراج هذه الكلمة ديال الصحراء الشرقية المغربية بالدارجة العربية على الخرائط العالميه، Google Maps. اذا باش يردوا عليهم، جا شنقريحه دار المناوره، شاف حتى شي واحد متسوق له، دار هذه اللعبة الفرنسيه. علاش؟ لان فرنسا هي السبب الاول والاخير في تقسيم البلاد العربية المغربية او البلاد المغربية الامازيغية العربيه. فرنسا هي المسؤولة الاولى والاخيرة على الحدود اللي كانت خصها تدار، وبالتالي هي اللي كان عندها الاوراق، وهي اللي كتحمل المسؤولية التاريخيه، وهي اللي خلتنا هذا الارث ديال الاحتلال الجزائري. وبالتالي شنقريحه باش يموه الحقائق وباش يحاول ما امكن يرد على الامريكان، اش دار؟ داروا هاد القولبه وهاد الكولسه، وجابوا هاد الصحيفة ديال Le Point دارت هاد الكلمات، لان العبرة باش بالخواتيم. والخاتمه شنو كانت؟ الصحيفة في الاخر قالت لك سيدي سحبت المقال ودارت مقال اخر كتبت فيه تندوف ولاية جزائرية على الحدود المغربيه، على الحدود مع المغرب والصحراء الغربية. اذا هذه ضربه لمن؟ راها ضربه للمصالح المغربيه، ماشي ضربه للمصالح الجزائرية كيف ما كيغردوا البعض وبعض اليوتيوبرز المغاربة اللي طاحوا في الفخ. هذه مجرد قولبه، وهذه المصطلحات السياسية من اخطر الاشياء في السياسه، هي هذه المصطلحات القانونية والسياسيه. دائما ما تتهرولوش وراء السبق الصحفي او السبق ديال الاخبار. حنا الخبر شديناه البارح وما بغيناش ننزلوه حتى نقوموا بتقييم الوضع ونعرفوا شنو هو الهدف من هذه المقالة والهدف من الخروج ديال العنتر، حيت هذا الخروج ديال العنتر بن شداد كان وراءه قولبه سياسية وكان وراءه رد تحت الدف. بغاو يردوا على الامريكان وردوا على المغاربة بطريقة ما، جابوا الفرنسيين وبداو تيلعبوا هذه الاوراق ديالهم، كون ان هذيك الصحراء او كون هذيك تندوف راه ديال الجزائر والمغرب ما عنده فين يشد فيها. وبالتالي خاص هنا تبان المطالب، لان من كنرجعوا للتاريخ كنلقاو على ان المغرب تعرض لواحد التمزيق وتعرض لواحد الحقره دولية وتعرض على امتداد التاريخ ديالو. تسلبات منا الموريتانيا، تسلبات منا الصحراء الشرقية المغربية المحتلة من طرف المحتل الغاشم الجزائري، وكادت ان تسلب ايضا الصحراء الغربية المغربية. لهذا واش كاينه شي تحرك؟ واش كاينه شي معمعة؟ واش كاينه شي رجال وطنيين؟ واش كاينه شي تقدم في هذا المجال؟ واش كاينه شي مطالبات؟ عبر التاريخ شفنا على ان المغرب قدم ملتمسات لهيئة الامم المتحدة لاسترجاع الصحراء الشرقية المغربية وراها مسجله. لكن اللي خصو يدار دابا هو ان الحكومة المغربية بالمختلف التلاوين ديالها والاحزاب الادارية والوطنيه وغيرها تنتفض وتطالب رسميا باسترجاع الصحراء الشرقية المغربية في المحافل الدولية، لان امامنا استغلال للثروات، النفط والغاز المغربي، والسكان اللي تما مغاربة تعرضوا للاضطهاد في 2005 وتم التنكيل بهم من طرف الجيش الجزائري وخرجوا مساكن، تعرضوا للاحتلال جوج مرات، الاحتلال والجنسيه الفرنسية، وفي 63 الاحتلال والجنسيه الجزائرية، ورغم ذلك في 2005 خرجوا كيندوا وتعرضوا للتنكيل والاعتقالات والخطف والقتل، حيث كانوا كيكتبوا في الجدران نحن لسنا جزائريين نحن مغاربة. وهذا واقع خاص الحكومة المغربية اللي كتشوف في الاولويات ديالها البعض او الجزء منها اللي كيشوف في الاولويات القدس وفلسطين وافغانستان وكازاخستان وغيره، نشوفوا الاراضي ديالنا، الجسم المنخور، الجسم المغربي المنخور بالاقتطاعات، الجسم المغربي المنخور او الامبراطورية المغربية القوية. لا يعقل امبراطورية قدها قد السخط بالتاريخ ديالها، اقوى او اقدم مملكة في العالم بعد اليابان، تجي مؤخرا دولة حديثه تاخذ مساحات قد السخط كبر منها في يتم، وبالمقابل يتم التقزيم ديال المغرب، يتم الاقتطاع من ثروات الشعب الحقيقية ديال المغرب. الصحراء الشرقية فيها الغاز وفيها النفط وفيها الحديد، ولكن شكون اللي كيستافد منها؟ كابران ضد فرنسا اللي كيحاولوا ما امكن يهمشوا السكان المغاربة وداروا فيهم التجارب النووية سنة 1958. في هذه المنطقة داروا التجارب النووية والمغرب انتفض واحتج، لكن الاحتجاج الان خصو يكون عنده طابع اخر تحت ظل الاعتراف الامريكي وتحت ظل هذا التحالف الامريكي المغربي الاسرائيلي. نعم الاسرائيلي، ابى من ابى وشاء من شاء. الواقع يبرز، الواقع السياسي يبرز وكيعطينا منطق تحالفات قوية ضد الكلاب ديال فرنسا، ضد الكلاب ديال الاسبان، لان العدو الثلاثي التاريخي بدون لغة الخشب وبدون لغة السياسة وبدون اللغة ديال القوة الناعمة، فرنسا، اسبانيا، الجزائر، وهم يستعينون بالحرب بوكاله عن طريق الدولة الوظيفية. الجزائر ليست بدولة ذات سيادة، الجزائر مجرد دولة ذات اقتطاعات ومحتله. الجزائر دخلات في المغرب طول وعرض وخدات الممتلكات ديالو والاراضي ديالو والثروات ديالو. لهذا يجب، واش كان شي تقارب؟ نعم كان تقارب، كان واحد النوع من اللملمه والتقارب في الستينات، من بعد ما الجزائر لقات صعوبة في استغلال الحديد، لانها صعيب عليها تهز الحديد وتديه حتى للشمال وتقوم بالتصدير ديالو، التكلفة غالية ما عندها ما تربح. دخلت في المغرب في مفاوضات على اساس الاستغلال المشترك. الحسن الثاني قبل كانت الاتفاقية ديال الافران، الاتفاقية ديال الافران قالت سيدي على ان الجزائر غادي تعترف بالصحراء الغربية كونها مغربية، والمغرب غيعترف بتندوف كونه جزائري. وحمدنا الله هذه الاتفاقية ما تقدماتش للبرلمان وتمت المصادقة عليها، لان الحسن الثاني رحمه الله كان ذكي، واللي دفعوا لهذا الشيء هما المخابرات الجزائرية اللي كانوا دايرين به، كان داير به اوفقير وكان داير به احمد رضا قديره ومجموعة من المخابراتيين اللي حاولوا ما امكن يقربوا الصالح ديال الجزائر على حساب الشعب ومصالح الشعب المغربي. لهذا كان هذا التقارب، ولكن بفضل التدخل ديال القوة وبفضل السياسة ديال الاستعمارية، لانها ما خص يكون اصلا تقارب كيف ما كان، دخلات وتم التفرقة، والحسن الثاني رجع اللور. ما قدمش هذا العرض وما عرضوش على البرلمان الاوروبي وتسنى حتى يجي شي رئيس اللي هو متفاهم. وبالفعل جا محمد بوضياف اللي وعد الحسن الثاني كونه غادي يكون واحد الحل شامل وتاريخي ونهائي لهذا النزاع دي على الحدود، لان السبب في هذه المشاكل كلها والسبب في النزاع المفتعل راه ماشي بوليزاريو. بوليزاريو كما كنقول لكم دائما بيدق، جاء فقط حجره في الحذاء المغربي كيف ما قال بوخروبه. المشكل الاول والاخير بيننا وبين الجزائريين هي الصحراء الشرقية المغربيه. والحسن الثاني تسنى حتى يجي واحد الملك او واحد الرئيس، وجاء محمد بوضياف اللي هو كان كيسكن في المغرب في القنيطره، ووعد الحسن الثاني على انه يكون حل، لكن ادى الثمن غالي. محمد بوضياف ادى الثمن غالي لكون من قام بتصفيته على ما اعتقد وكما يقال هو الجنرال توفيق مدين. لهذا كنشوفوا الان الفرنسيين كيحميوا الجنرال توفيق مدين وكيحميوا الجنرال خالد نزار، لانهم من اخطر العناصر في الجزائر في اللعبة الفرنسيه. القضية فيها اللعبة الفرنسيه، القضية فيها اللعبة الاسبانية، وما الجنرالات سوى قاتلين للحلم العربي وقاتلين الشعوب وخيرات الشعوب. الجنرالات في المنطقة ساهموا في الاقتتال وقتلوا الجيش الفرنسي على الجيش التونسي على الحدود، كما قاتلوا رموز للوطنيين، قتلوا شكري بالعيد وقتلوا محمد البراهمي من اجل اخماد اي شيء فيه ثورة وفيه ولاده ديمقراطية جديدة وفيه تلاحم للشعوب العربية المغاربيه. اذا هؤلاء يشكلون بؤرة للتوتر، هؤلاء يشكلون ضربة للقيم الإنسانية، هؤلاء هم مجرد حفاة عراة من أجل أو حفاة عراة يستنزفون ثروات الغير من أجل كسوة مؤخراتهم. لهذا يجب على الحكومة المغربية أن تمتعض، خصوصا بعد الاحتجاجات الكبيرة للساكنة ديال تندوف بمجموعه من المناطق، عفوا، بالصحراء الشرقيه، اللي خرجوا في انتفاضة في 2005 وقالوا نحن، وكتبوها بالصريح وبالعباره الكبيره: نحن لسنا جزائريين، نحن مغاربه. وهناك تقارير سرية للمخابرات الفرنسية ووثائق سرية للمخابرات الفرنسية سنة 1963 عندما اراد الفرنسيون تقرير مصير هذه البلاد، ليسوا بجزائر، هذه البلاد المغاربيه، خرجت ساكنة تندوف واعترضت على ذلك بكونها ليست، لا تعترف بشيء اسمه الجزائر وهم مغاربه. لذا يجب على الحكومة المغربية الاسلامية ان تطالب بعرض الوثائق اللي عند التواركه، يجب ان تطالب بعرض الوثائق اللي عند التواركه لمعرفة الحقيقة ومعرفة وتسليط الضوء على القضية مرة أخرى. تركيا و Quai d'Orsay يمتلكون الوثائق التاريخية التي تثبت على أن الصحراء الشرقية المغربية هي مغربية 100%، وهناك طوابع بريدية أيضا تؤكد ذلك، وهناك مراسلات للإدارة الفرنسية كانت تقول الصحراء الشرقية المغربية. وبالتالي لا داعي للخطابات الرنانة ولا داعي لخلط الأوراق ولا داعي للتلاعب والتكالب على المصالح الاستراتيجية المغربية، لأننا نتعرض إلى ظلم تاريخي من أبناء بني الجلدة الواحدة المتملصين من الجنس العربي، المتملصين من الصالح العربي، والذين يدفعوننا إلى التحالف حتى مع الشيطان من أجل فقط ضمان السيادة المغربية. وهذا إن دل فإنما يدل على أن كابرانات فرنسا يلعبون أوراق خسيسة ويلعبون أوراق ضد التنمية ديال المنطقة ويلعبون أوراق ضد الصالح العام ديال الشعوب العربية أو الشعوب ديال المغاربية، ليست فقط العربية وإنما الأمازيغية المغاربية التي تحاول لملمة الجراح ديال الماضي وتحاول الدخول في مصالحة شاملة واسترجاع القيمة البشرية العربية الأمازيغية الضاربة في عمق التاريخ. اردت عليك ان تفضل. تلتزموا بموضوع الحلقه، وارى ان ضيفكم الكريم من واشنطن قد حور وهرب النقاش نحو الصحراء المغربيه، متهما المغرب بالاحتلال وما اليه من الاطروحه الانفصاليه التي يؤيدها النظام العسكري الجزائري. المغرب في صحرائه هي قضية استعاده واستكمال وحده ترابيه وليست قضية احتلال. المغرب تعرض لتقسيم استعماري امبريالي، مثل اتفاقية سايكس بيكو في المشرق، هي اتفاقية بين إسبانيا وفرنسا لتقسيم أراضي المملكة المغربية التاريخية إلى أربع مناطق: منطقة في الريف تحت الاحتلال الإسباني، ومنطقة في الصحراء المسماة غربية لأن هناك صحراء شرقية تحتلها الجزائر وتحت الاستعمار الإسباني، ومنطقة في الوسط تحت الاحتلال الفرنسي، إضافة إلى جيوب في سيدي إفني وطرفاية تحتلها إسبانيا، ومنطقة دولية في مدينة طنجة. المغرب لم يقم إلا باستعادة أراضيه التاريخية التي وزعت على القوى الاستعمارية. هذا موضوع أنا أقترح عليكم أن تخصصوا له حلقة أخرى حتى يتم بكل سرور، لكن تسمح لي. استفادة وتعريف الرأي العام المتابع لقناتكم التلفزيون العربي حول هذه القضية التي كثيرا ما يظلم فيها المغرب. بالعودة إلى التقرير. لا اسمح لي قبل العودة للتقرير. نعم. لا، اسمح لي قبل العودة للتقرير. يعني من الظلم أن تحكم على ضيفنا وأنت لم تسمع كل ما قاله. الرجل كان يتحدث. أنا سمعته، أنا لم أكن على الهواء، ولكن سمعته يتهم المغرب لأنه يحتل الصحراء الغربية. وهذا افتراء وجهل من ضيفكم في القضية تاريخيا وقانونيا واجتماعيا. المغرب أقدم دولة بعد الدولة الفرعونية في أفريقيا، فكيف للمغرب أن تكون مساحته بهذا التقزيم بينما الجارة الجزائر التي كانت عبر التاريخ إما تحت السلطة المغربية في مراكش وفاس أو تحت السلطة العثمانية في الأسطنة؟ يعني احنا بذلنا مجهود كبير يا سيد أحمد، اسمح لي من فضلك، اسمح لي من فضلك سيد أحمد، بذلنا مجهود كبير حتى تكون معنا، اسمح لي يا سيد أحمد. وأنا أقترح عليكم حلقة مخصصة للصحراء حتى يتم تنوير الرأي العام. سيد أحمد نور الدين، أما إذا أردتم من فضلك يا سيد أحمد اليوم الذي ليس قضية الصحراء، سيد أحمد من فضلك بذلنا مجهود كبير حتى تستطيع أن تكون معنا وتعبر عن وجهة نظرك. الرجل عندما، اسمح لي من فضلك، خليني أكمل من فضلك، أنت لا تدع أحد يتحدث، أنت تفرض ما تريد أن تقوله. الرجل كان يجيب عن أسئلة محددة وكان يتحدث عن موقف ما قاله الأمين العام والموقف الأمريكي، وكان ردا على أسئلة، فلا داعي أن توجه أي اتهامات للضيف من فضلك. إذا أردت أن تجيب أنت متاح لك الفرصة لكي تجيب كما تريد من فضلك. هل لك أن تجيب عن السؤال من فضلك؟ طيب، إذن والإسبانية، المغرب كان ضحية للإمبريالية الفرنسية والإسبانية في بداية القرن العشرين. المغرب يا سيدي الكريم هو الدولة الوحيدة التي كانت تتمتع بسيادتها في القرن العشرين عند دخول الاستعمار إلى كل دول شمال إفريقيا. الجزائر يعني قبل دخول الاستعمار الفرنسي كانت خاضعة للإمبراطورية العثمانية. أكيد لو كنا أهدى ونتحاور ليبيا كان النقاش يكون أكثر إفادة. المغرب دولة حافظت على استقلالها من البغاز من طنجة إلى تخوم الصحراء طيلة 12 قرنا من تواجد دولة مركزية. طيب. حقيقية. تركنا لك ما يكفي من الوقت للتعبير عن وجهة نظرك، وكنت أتمنى عليك أن يكون النقاش أكثر هدوءا حتى يستفيد المشاهدون. أشكرك.